مرحبا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير في احسن الاحوال. معكم فاطمه الزهراء من قناه فيتيزا شانيل. توحشتكم بزاف، عرفت راسي غبرت عليكم. اليوم جيت نقدم لكم ثلاثه ديال لي ماسك ديال الوجه مزيانين بالنسبه للاثار ديال الحبوب، بالنسبه للناس اللي عندهم الكلف في الوجه ديالهم، بالنسبه للتصبغات اللي كيكونوا هنايا جيت الفم، اي تصبغات كاينين في الوجه. ثلاثه ديال لي ماسك زوينين وجربوهم وما غاديش تندموا عليهم، وبيان سور كلهم طبيعي. غادي نبداو بالماسك الاول اللي هو اشنو فيه معلقه صغيره ديال العسل، معلقه صغيره ديال دانون مسوس، ومعلقه صغيره ديال الكركم خرقوم مطحون. خلطناهم كيوليو بحال هكا كريمي. من بعد ما خلطناهم، اول حاجه شنو غنديرو؟ انا ما بغيتش نغسل وجهي ولا نمسحو ولا نقرب ليه، تنشارك معكم شنو كندير ليه. اول حاجه قبل ما كنديروا الماسك ضروري خاصنا نغسل وجهنا، نمسحوه من داكشي اللي كان فيه ولا ما كان فيه والو، خاصنا نغسلوه. خاص الماسك يدار على بشره نقيه. انا كنمسح وجهي من المكياج هذا زوينين كيعجبوني صراحه، مش حال هادي وانا كنديرهم ديما، دونك ما كنستغناش عليهم، ضروري خصهم يكونوا عندي. هانتوما شوفوا شنو غادي يخرج ليا من وجهي، غنمسحو قدامكم باش تشوفوا. المهم شوفوا البنات، هانتوما كاع داكشي كحول فون دو تان فاغاجو اي حاجه كنت دايرها في وجهي مسحها ليا لاجيك دي ماكيون زوين. خذوه من بيم، راه كيتباعوا جوج لاصقين مع بعضياتهم ب20 درهم. من بعد اش كندير هذا دي ماكيون جيل نيطوايو دي ماكيون ديال ميكسا، كيتباع في مرجان ب60 درهم. هذا زوين، كنغسل بيه وجهي صراحه غزال، جربوه وردوا لي الخبر. غنغسل بيه وجهي ونرجع لكم. وهنا رجعت لكم بنات. ملي كنغسل بداك جيل نيطوايو، الا كنتو بغيتو ديروا ماسك ضروري كتغسلوا وجهكم، والا ما كنتوش غادي ديروا ماسك ولا والو، يلاه جيتو دخلتو من خدمتكم ولا من داكشي اللي كنتو دايرين وغادي تنعسوا، ضروري تنقيو البشره ديالكم عاد تنعسوا، ضروري دونك نمسحوا وجهنا بهذا، سواء كنا دايرين سواء ما كناش دايرين غادي يخرج لينا شي حاجه من وجهنا فيه. من بعد نغسلوا وجهنا بهذا، نديروا موطيب ديال الوجه ديالنا ونعسوا. الا كنا غادي نديروا ماسك نديروا نفس ليطاب. دابا نبداو نابليكيو في الماسك اللي صوت. البنات انا رجعت لكم باش ما نطولش عليكم حيت مازال ندير معكم دو ماسك اخرين. المهم الماسك كنخليوه 15 حتى 20 دقيقه، انا خليته غير 10 دقائق باش نوريكم لي ماسك الاخرين. المهم داكشي اللي كيبقى لينا كيشات لينا في من الماسك نديرو ليه سلوفان ونخبيوه في الثلاجه، راه ما غاديش يغسل. المهم كنغسلوا وجهنا ابخي ندوزو الماسك الثاني. انا رجعت لكم بنات من بعد فاش مسحت الماسك وغسلت وجهي بالماء، غيبان لكم الفرق في وجهكم، تحسوا به حيت الوجه عرفتي كنحس بيه انا رطيطب ومريح، كتحسوا في وجهكم مريح صراحه. هذا الدوزيام ماسك شنو غنستعملوا فيه؟ اللي عنده بور دو كاريتي، زبده الشيا. بور دو كاريتي هي زوينه مزيانه للوجه، مزيانه للكور ومزيانه حتى للشعر. انا هذه كنت شريتها من جوميا، شريتها ب50 درهم. كنت كنديرها لشعري، كنديرها الاطراف ديال الشعر. زبده الشيا هذه غادي ناخذ منها معلقه صغيره، غنخلطوها مع معلقه ديال العسل. كما قلت لكم بنات، معلقه صغيره ديال زبده الشيا بور دو كاريتي مع نص معلقه صغيره ديال العسل، كنخلطوهم مع بعضياتهم. هاد الخلطه مزيانه لاش
هاد الخلطه مزيانه انها كتعطي ليكلا في لابو. نقدروا هاد الخلطه هذه ديال البوغ دو كاريتي مع العسل نديروها للوجه ديالنا، العنق ديالنا وحتى اليدين. خليوها لمده 15 حتى 20 دقيقه حتى هي. من بعد ملي كنخليوها من 15 حتى 20 دقيقه كنغسلوا وجهنا. كتبقى شويه ميدمه بحال الشكل ديال الزبده، سي نورمال غتبقى شويه ميدمه. اللي عنده شي صابون شي غسول ديال الوجه يغسل به، سينو غادي ديروا صابون ديال الحجره. دونك ملي كنساليو صافي كنرطبوا ثاني الوجه ديالنا، كنرطبوا ثاني الوجه ديالنا بشي كريم مرطب كنديروه ديما. دابا ندوزو الخلطه الثالثه. دابا خليكم معايا ندوزو الخلطه الثالثه. انا درت معكم الخلطات بثلاثه وابليكيتهم على وجهي باش تشوفوهم حيتاش زوينين صراحه وكلهم طبيعيين، ما عندكمش غتخافوا. دونك عندنا معلقه صغيره ديال دانون مسوس، معلقه صغيره ديال الروز مدقوق مطحون مزيان، ومعلقه صغيره ديال النيدو، معلقه صغيره ديال النيدو. ها هي الخلطه ديالنا. وبهذه الطريقه كنكونوا سالين الماسك ديالنا، كنخليوه لمده ديال 15 حتى 20 دقيقه بما نشف لينا. ابري كنغسلوه وكنرطبوا الوجه ديالنا بشي سيروم ولا مرطب ديال الوجه اللي كنديرو ديما. هاد الماسك حتى هو راه زوين كيف ما قلت لكم، بحال الماسك الاول كيغذي البشره وكيحيد لنا الشوائب ديال البشره وكينقيها بزاف، وحتى البقع الداكنه كيكونوا في الوجه ديالنا كتبدا مع المده كتبدا تبعد. وانا رجعت لكم بنات من بعد 20 دقيقه غادي يكرب لينا وجهنا غنغسلوه. كي جاكم وجهي البنات؟ كي بان لكم وجهي؟ شوفوا حالتي مع الخرقوم، معنيناش ديروا راسكم ما شفتوهاش. كي جاكم وجهي؟ 3 ديال الماسكات فخفخين وواعرين صراحه، واحد الراحه كتحسوا بها ملي كديروا الماسك كيف ما كان كديروا الماسك كتحسوا بواحد الراحه زوينه بزاف بزاف بزاف. غادي يجيكم نعاس. غادي نقول لكم البنات، هو ملي غادي نديروا الماسك نديروا 3 مرات في السيمانه. النهار اللي غادي يشيط لينا غادي نديروا فيه الكوماج اللي كنا درنا ديجا في الفيديو اللي قبل. ما تنساوش هذاك الكوماج راه اللي غنقول لكم هما. دابا حنا درنا 3 ديال لي ماسك، الا بغيتو تنوعوا راه ما غاديش يضركم في لابو ديالكم. نوعوا، مره ديروا الماسك الاول، مره ديروا الماسك الثاني، مره ديروا الماسك الثالث. انا كيف ما شفتوا راه درتهم ب3 جربتهم قدامكم، الحمد لله ما عندو باش يضركم. الا كنتو خايفين من شي حاجه من هاد المكونات اللي درنا غادي دير لكم حساسيه في لابو ديالكم، جربوه هنا غادي تجربوا فاش ديروا الخليط، جربوه هنا هو. ابري تقدروا تابليكيو في الوجه ديالكم. من بعد فاش كنساليو الماسكات ديالنا كنرطبوا وجهنا دائما. مرطب ديالي ها هو، عندها الماورد. من تسالي الماسك ترش رشيشه ديال الماورد على وجهها وتخليه ينشف راسو، ما تمسحوش. وهكا كنكونوا سالينا 3 ديال الوصفات الطبيعيه افيكاس بالنسبه للبشره واللي غادي غارتاحوا عليهم صراحه. غارتاحوا. يكون عجبكم الفيديو ونتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، وما تنساوش ديروا ابوني وديروا جيم وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل شيء. مبروكه، رمضان مبارك كريم علينا وعليكم، ويدخل عليكم بالصحه والسلامه والرزق وكاع ما كتمناو يا ربي. خليتكم على خير.